اهلا. هو انت فكرت مرة انت لو دخلت وشفت اي فيديو لاي حد وشفت الفيديوهات دي زي كده وكنت عايز تعمل زيه؟ انا جاي النهارده وانا هعلمك ازاي. اول حاجة هتعملها هتخش على جوجل، تكتب اي لون انت عايزه، باك جراوند مثلا ريد او بلو او بيربل، اي لون. بعدها تكتب باك جراوند تختار الباك جراوند اللي انت عايزها، وبس. بعدها تخش على كاب كات. من كاب كات بقى هتعمل اول حاجة، هتخش على من كاب كات هتخش على الصورة، هتعملها اد، بعدها هتعمل اد تكست، هتدوس تكست، بعدها اد تكست، بعدها هتدوس على الانيميشن، بعدها هتدوس لوب، بعدها هتعمل الانيميشن بتاع ويف اللي هو بتاع اللي قلتلك عليه، بس هو برضو. وبعدها تعمل ستايل عشان تعمل ستايل اللي انت عايزه بتاع زي الفونت يعني بتاع الكلام، تختاره. بعديها تسيبه، بعدها تخش على لو عندك سناب تيوب افتح سناب تيوب واكتب بيب ساوند افكت، او اكتب بيب ساوند افكت على جوجل، ولازم الفيديو يبقى اكتر من 3 ثواني، يعني غالبا بيبقى 6 ثواني. وهتخش وبعدها تنزله يا اما من سناب تيوب او من واي 1 اس تقريبا، مش فاكره اسمه. هكتب لكم اسمه على الشاشه دلوقتي. وبس. بعدها تنزله، بعدها تدوس على اديو، بعدها اكستراكت، بعدها تدوس على الفيديو، وبس كده تكون عملت اللي انت عايزه. الفيديو كامل هتشوف فيديوهات عملتها في اخر الفيديو ده، وبس. سلام.